فرسان النصر. رايحين شايلين بينا سلاح، راجعين راجعين رايات النصر، سالمين حالفين بعهد الله، ناجرين واخدين حياتنا لمصر. اسمك يا بلدي حلفنا يا بلدي، بجيشك وشعبك نرد التحدي. اسمك يا بلدي حلفنا يا بلدي، بجيشك وشعبك نرد التحدي. أرضك وزمانك شمسك وقمرك، شارك ونغمك بإيدك وهرمك، بدمي أبابك وصد الأعادي، وأدي بروحي عيونك يا مصر. نهر العطاء، قصة الدكتورة سعاد رأفت محمد، إعداد ميرفت رجب، إخراج زياد علي فايق. هو انت يا سوسن لما تقفي قدام الشباك هتشوفي مدفع الافطار وهو بيضرب؟ لا يا سيدي، بتلاقيها بتبص من الشباك عشان تشوف ممدوح وهو جاي. الا صحيح، هو اتأخر ليه؟ مش عوايده يعني. كل سنة وانتم طيبين. تعالي يا سوسن يا حبيبتي اقعدي افطري، زمانه جاي. تفتكر هيجي يا ماما؟ الله، احلى بق ميه. ناوليني الشوربه ناولي. حاضر. اتفضل. ايه يا سوسن، ليه القلق بس؟ اكمنه يعني بقاله كام يوم ما ظهرش. وايه الجديد في كده؟ ما بقت حاجة عادية، مش بالنسبة له لوحده، لا، كل ضباط البلد على دي الحال، بيشوفوا أهاليهم كل 20 يوم على أحسن الفروض، في منهم اللي بيغيب بالشهر والاتنين. أنا خايفة يكون زعل مني. أول ما افتكرتي إنه ممكن يزعل منك. الله الله الله، شكلها كده بداية خناقة. جرى إيه يا جماعة؟ ده أول رمضان. سوسن، وبعدين معاكي اكسر صيامك الأول يا بنتي وبعدين اتكلمي. معاك حق، ناكل الأول وبعدين نتخانق. الحقيقة أنا مش مستعجل على الشاي، إنما أنا قلت أشغلها في المطبخ عشان أعرف أكلمك. عارفة اللي انت هتقوله، وهو يعني كان جاب فايدة قبل كده؟ يا ما قلت لها بالراحة عليه شوية، يعني هو اللي سبب النكسة. حظه المسكين انه اول ما اتخرج حصل اللي حصل، وهي طول الوقت بتبكت فيه يا عيني وتعجز فيه، له حق يزعل. وطي صوتك وطي صوتك، حرام عليكي، البنت كانت بتبلع الأكل بالعافية دي ولا كأنها كانت صايمة. هاتي الكنافة معاكي يا سوسن وحياتك. وبعدين بقى بصراحة بنتك دي محدش فاهم لها حاجة، لما هي يعني مهتمة بيه قوي كده رفضت الخطوبة رسمي ليه؟ ده حتى الدبلة مرضتش تلبسها، والولد المسكين لولا انه يا حرام بيحبها ما كانش يستحمل التكبر والغطرسة بتاعتها دي. يا ستي أنا معاكي إنها غلطانة، لكنها في نفس الوقت برضه معذورة، ما هي بتحبه. بتحبه؟ فين الحب ده؟ إلا ما مرة قالت له كلمة حلوة، ده يا حبة عيني كان يجي من هنا والهجوم يشتغل من هنا. أنا عارفة كانت بتجيب له الكلام ده كله منين؟ قلتلك معذورة، دول متربيين مع بعض، وهو اللي كان دايما بيشجعها ويرفع معنوياتها، ده هو اللي خلاها تدخل الطب وتتخرج بتفوق. طب كانت ترد الجميل مش تطفشه؟ هي ما كانتش بتطفشه، هي زي كل جيلها قلقانين ومحبطين، محدش عارف حالة اللي حرب ولا سلم اخرتها ايه. هي ما كانتش بتلاقي قدامها غيره تطلع فيه كل غضبها. دي كانت بتعامله زي ما يكون هو قائد الجيش ولا رئيس الجمهورية، زي ما يكون هو اللي هيعلن الحرب ويضمن الانتصار. اسكتي سوسن جاية. يا سلام، شاي الدكتورة سوسن وصل، يا أهلا وسهلا. يا حبيبتي الصينيتين فوق بعض. طب هاتي وبعدين حرام عليكي كده هتقلبي منها صينية الشاي. أصل مش معقول يعني اللي هي عاملاه ده.
طيب يا ست ما تزعليش، تسلم ايدك. الله الله الله، على فين؟ تعالي اشربي الشاي معانا وما تحمليش هم، وان شاء الله ربنا يطمنا على ممدوح. يا رب. ايه ده يا سوسن؟ كل ده سرحان؟ دكتور محمد انت هنا؟ من بدري يا ستي وانتي سرحانة في بلاد بعيدة. ولا بلاد بعيدة ولا حاجة. اسمع يا دكتورة، الحكاية دي لازم يكون لها آخر. حكاية ايه؟ حكايتنا احنا الاتنين. احنا الاتنين؟ ايوه طبعا، احنا الاتنين. انت عارف يا دكتور محمد ان انا مخطوبة. انتي مش مخطوبة. لو كنتي موافقة فعلا على الارتباط باللي اسمه ممدوح ده، كنتي على الأقل قبلتي تلبسي الدبلة وتعلني الخطوبة رسمي. لكن إصرارك على التأجيل ده معناه الرفض. اوعي تفتكري إني مقتنع إن التأجيل ده لحد الحرب ما تخلص زي ما بيقولوا. مفيش حرب أصلا، احنا غير قادرين على أي حرب. ده أسبرين بيدوه للشعب بانتظام وبأشكال مختلفة علشان يتحمل ويعتاد الذل والهزيمة. دكتور محمد انا بزعل جدا لما بسمع منك الكلام ده. مش هو ده الكلام اللي انتي قلتيه لممدوح أكتر من مرة؟ انا فعلا كنت بقول له كده، لكن لما بسمع الكلام ده منك انت بالذات بتضايق جدا. مش مهم، الحقيقة دايما بتضايق. خلينا عمليين. أنا خلاص جالي عقد في مستشفى في الخليج وهنسافر الأسبوع الجاي. نسافر؟ مين اللي نسافر؟ أنا وإنتي. اسمعي، اوعي تترددي. البلد دي ملناش فيها أي مستقبل، دي بلد عايشة في الوهم، احنا عايزين نعيش في الواقع بقى. دكتور محمد من فضلك يعني. من فضلك ايه؟ من فضلك انت يا سوسن ما تضيعيش الفرصة من ايدينا. ارجوك طيب اديني مهلة افكر. قد ايه؟ على الاقل شهر. انا مسافر الاسبوع الجاي وهسيب توكيل لاخويا يكتب كتابه عليكي وتحصليني. بسم الله، الله أكبر. بسم الله، بسم الله، بسم الله، أزل مطبق. بسم الله، بسم الله، بسم الله، الله أكبر. بسم الله، بسم الله، بسم الله، أزل مطبق. بسم الله، بسم الله، نصرك بلدنا. بسم الله، بسم الله، بإيدين ولادنا. بسم الله، بسم الله، نصراني بلدنا. بسم الله، بسم الله، بإيدين ولادنا. بسم الله، بسم الله، وأدام عمتنا. بسم الله، بسم الله، بيحيي جهادنا. بسم الله، بسم الله، وأدام عمتنا. بسم الله، بسم الله، بيحيي جهادنا. بسم الله، بسم الله، الله أكبر. أذن وكبر، الله أكبر. أذن وكبر، قول يا رب النصر تكبر. بسم الله، الله أكبر. بسم الله، بسم الله، بسم الله. متشكر يا دكتورة سوسن، متشكر جدا. تشكر على ايه بس؟ ده شغلنا. شغلكم ايه بس؟ انا متهيألي من يوم ما جيت المستشفى انك لا بتنامي ولا بتروحي تشوفي اهلك. المهم نطمن عليكم، وبعدين اطمن يا حضرة الضابط، انا بنام بالقطاعي وبطمن على اهلي وبطمنهم عليا بالتليفون، ومع ذلك لا هم زعلانين ولا انا تعبانة. انا من يوم 6 اكتوبر حاسة اني طايرة في السماء، وان كل اللي بيحصل ده حلم. فعلا هو حلم، الحمد لله. بس ده يعني ما يمنعش ان انت روحك عالية جدا. مش كل الناس كده. ازاي يعني؟ الواحد بيشوف ناس اشكال والوان ياما. تصوري انا كان ليا زميل دفعة ربنا ابتلاه بواحدة كلامها كان زي السم. اعوذ بالله. مراته دي؟ لا، ولا حتى خطيبته، لكن قال ايه كان بيحبها. والهانم مرضتش حتى تقبل الخطوبة. قال ايه برضو بعد الحرب. الحقيقة ناس كتير كانت بتفكر كده. طب ما في آلاف اتجوزوا وخلفوا. هقول لك ايه ولا ايه يا دكتورة؟ دي كانت دكتورة متكبرة وميأسة. دكتورة بتقول؟ لا يا ستي العفو، ده انت يا دكتورة سوسن حاجة تانية. طيب صاحبك ده كان اسمه ايه؟ ممدوح عثمان.
بتقول ايه؟ هو فين؟ هو فين؟ في مستشفى المعادي. الله، رايحة فين يا دكتورة؟ بتجري كده ليه يا دكتورة؟ دكتورة، عبرنا الهزيمة يا مصر يا عظيمة، عبرنا الهزيمة يا مصر يا عظيمة، باسمك يا بلادي اشتد العزيمة، باسمك يا بلادي عدينا القناة، باسمك يا بلادي خطينا المحال. باسمك يا حبيبتي مصر يا حبيبتي أمي يا حبيبتي خطينا المحال. باسمك يا حبيبتي مصر يا حبيبتي أمي يا حبيبتي خطينا المحال. باسمك يا حبيبتي حسمي الحرية، باسمك يا حبيبتي حسمي النضال. باسمك يا حبيبتي حسمي الحرية، باسمك يا حبيبتي حسمي النضال، حسمي الشجاعة وسمي الأمال. باسمك يا حبيبتي حسمي الحرية، باسمك يا حبيبتي حسمي النضال. باسمك يا حبيبتي حسمي الحرية، باسمك يا حبيبتي حسمي النضال، حسمي الشجاعة وسمي الأمان. باسمك يا حبيبتي مصر يا حبيبتي أمي يا حبيبتي خطينا المحال. عبرنا الهزيمة يا مصر يا عظيمة، عبرنا الهزيمة يا مصر يا عظيمة. يا ممدوح، ألف حمد لله على سلامتك. الله يسلمك يا سوسن. ان شاء الله يكون الدكتور محمد صدق وامن بالله ان احنا ممكن نحارب وننتصر. ايه ده؟ هو انت تعرف دكتور محمد؟ طبعا، هو اللي جالي لما كنت نازل في اخر اجازة وقال لي كلام كتير عن الهزيمة والاستسلام وعن عقد العمل وانه عاوز يتجوزك، وطلب مني ابعد عن طريقك. عشان كده ما جيتش اول يوم رمضان، لكن انا ما قبلتش ولا يا سافرتش. دكتورة سوسن، انا بعفيك من اي ارتباط، وتأكدي ان هكون في منتهى السعادة. هتكون ايه؟ هتكون معايا لاخر العمر. ايه ممدوح الكلام واللهجة دي؟ عشان الاصابة يعني؟ الحمد لله انها جت على كده. وبعدين يا سيدي، يعني انت ترضى اني ما اخدش منك اي حاجة؟ طول عمرك بتعلمني التضحية والعطاء في صمت. اديني يا اخي فرصة اثبت اني اتعلمت منك حاجة. طيب اتفضل يا ستي. ايه ده؟ الله، دبلتي. لبسها لي يا ممدوح عشان يبقى عيد النصر عيدنا بصحيح. فرسان النصر، ميرفت رجب، زياد علي فايق.